مرحبا بكم. سأعرفكم اليوم على نفسي. أنا الشاعرة الفلسطينية فدوى طوقان الملقبة بأم الشعر الفلسطيني من مدينة نابلس في فلسطين. كان شقيقي الشاعر إبراهيم طوقان بمكانة مفتاح النور لعقلي، فعلمني قواعد الشعر والنحو والبلاغة. أعد رمزا من رموز القضية الفلسطينية في جانبيها الثقافي والنسوي، ومثل شعري مرآة لمجموع الشعب الفلسطيني. شغلت عدة مناصب جامعية، وقد شاركت في مؤتمرات وندوات فكرية وأدبية على الصعيد العربي والعالمي. لي الكثير من المؤلفات الشعرية، مثل وحدي مع الأيام واللحن الأخير وغيرها، ومن آثار النثرية كتاب الرحلة الأصعب. نلت العديد من الجوائز، وانتهت حياتي في يوم الجمعة 12 كانون أول عام 2003 في مستشفى مدينة نابلس إثر أزمة قلبية.